عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا غاية. اليوم جبت لكم بنينه en personne كيما اللي يتباع في المحلات. واش نقول لكم، بنه خيالية خاصة لعشاق الدانيت vanille et chocolat. تبعوا معايا المقادير. نحتاج الى 3 كؤوس من الحليب، نزيد لهم 4 مغارف تاع السكر، ملعقة bombée تاع مايزينا، ملعقة bombée تاع فرينه، وقرصان تاع ملح. خلطوا بارد في بارد، ندوهم فوق النار. بعد ما يغليو يبقبق كيما راكم تشوفوا، انا ما وريتكمش يعني الخطوة بصح باينة. نزيد لها عطر ال vanille. عطر ال vanille ضروري، تقدروا تستغناو على la pâte arôme، ديروا فقط الفانيلا البودره. نزيد لها ايضا ملعقة تاع شونتي ضروري، ونديروها بال batteur ثاني ضروري. علاه؟ باش تعطيكم هذاك القوام الكريمي. جبت ال moule تاع الكاب كيك، تقدروا تستغناو على هاد الخطوة، توقفوهم عادي وديروا نص بنص. انا شغل باش يجيني نص بنص كيما تاع الياغورت، راكم فاهميني. وراني نعمر فيهم كيما راكم تشوفوا، bien sûr نمسح الجوانب. من بعد رايحة ندير الطبقة الثانية اللي هي كاستين من الحليب، ايضا ربع معالق تاع السكر، مغرف bombée نتاع الفرينة، مغرف bombée تاع المايزينا، ملعقة تاع كاكاو، وقرصان تاع ملح. ديروهم ايضا فوق النار، كي يعني يغلي ونطفيه ونزيد له يعني هنا تقدروا ما تزيدوا له والو، غير انا كانت عندي la pâte arôme تاع الشوكولا زدتها له وعطاه ذوق بنين بزاف. زيد لها ايضا ملعقة كبيرة تاع الشونتي، وثاني نضربه كيما خوه بال batteur باش يعطيكم هذاك القوام الكريمي. essayez نتوما تبردوه قبل ما تحطوه في les verrines. يعني هذه الخطوة اللي تعطيكم القوام من داك الكريمي تاع الدانيت وتاع بنينو. voilà، نعمرو في les verrines كيما يعني سبق ودرنا، وهذه هي، ونخلوه يبرد وتاكلوه بالصحة والهنا ان شاء الله. شوفوا غير جربوه، غادي يحسبكم شريتوه من برا، يعني بدون مجاملة. دائما نقول لكم بصحاتكم، تهلاو في روحكم، سلامه.